السلام البنات، كيف دايرين؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في كامل الصحة ان شاء الله، نتوما وعائلتكم مع عزتكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد، لابس المقدمة. المهم نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، عائلتكم مع عزتكم كاملين كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم غبرت عليكم شحال من نهار، ما حطيتش لكم شي 3 ايام واقيلا، كنت يلاه ولفت كنحط نهار هي نهار لا. وصافي اختي، هاد الايام كامل ما كايناش في الدار، دايرة في الدار بحال لوطيل. عرفتي كيفاش كندير البنات؟ كنجي حتى كنبدل حويجاتي كنمشي، ما كنعاودش ندور في الدار، غد ليه هكاك، ولا كنجي بالليل كنعس بالليل، في الصباح كتلقيني فايقه مشيت. المهم غبرت عليكم، سمحوا لي والله العظيم ما درتهاش بالعاني، ولكن راني درت الفيديو البارح واحد الفيديو قبل، دابا غنحطو لكم ان شاء الله، يعني في هذه الوقيته اللي كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا شفتوا الفيديو اللي قبل ديال التخماد ديال الدار. فاليوم غنشارك معكم الذكرى ديال المولد النبوي، غنشارك معكم من ليلة البارح، غنشارك معكم الحلويات اللي درت، غنشارك معكم اي حاجة غنديرها ان شاء الله. حاولت ناخذ لكم لقطات وصافي. المهم قطعت معكم من الفطور، والله ما قديت، عرفتي داك الفطور، بزز بزز باش صورت لكم يعني ديك طبيلات الفطور وكل شيء، بحكم مجموعين العائلة هكا وجاو عندنا شي ناس تا هما من العائلة، فما يمكنش نبقى هازه الكاميرا ونبقى مديرونجيهم. ولكن المهم البنات حاولت ندوز معكم هاد النهار. شوفوا انا باقي بالحوايج ديالي، جيت بهكا والله العظيم جيت بهكا من دارنا، يعني من دار خوالاتي. المهم صافي غير جمعنا الكوزينة جيت كنجري، صافي عييت. ايوا هادشي اللي كاين في هاد النهار. ولكن صراحة هاد النهار زوين بزاف، شفنا فيهم العائلة، درنا صله الرحم، مشينا عندهم في الصباح، شحال من واحد مشينا زرناه. فصراحة في هاد المناسبات فاش كنتشوفوا بزاف والله العظيم، عرفتي كل واحد كيديوه مشاغل الحياة، كل واحد الله يعاونو. غتسمعوا الصداع ديال الدراري الصغار كيلعبوا حدا الدار، فسمحوا لي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، بقاو مع الفيديو، ما تنسونيش من اللايكات، الله يعطيكم الخير، ما تنسونيش من اللايكات. وشكرا لكم على التعليق ديالكم، شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا لكم على الحب ديالكم، شكرا لكم على اي حاجة كديروا على قبلي. يلا نكملوا الفيديو البنات حتى الاخر، وخليوا لي شي commentaire دابا نزلوا. البنات غنبدا باول حلوة غتكون ديال الحامض ان شاء الله، حيت البارح درنا البسبوسه ودرنا حلوة الشوكولاط، بغينا شي حاجة نبدلوا بها. البارح كانوا عندنا الضياف، فمهم قلنا من الاحسن نديرو شي حاجة مختلفة. وصراحة هادشي تصورت غير مع راسي، ما كاين اللي تسوق ليا، زعما ما كاينش اللي يقول لي لا ما ديريش هادي ولا ديري هادي، فبحال دارنا فكندير داكشي اللي قال لي راسي. المهم هنايا البنات، ما عليناش، هنايا غندير واحد الكيكه ديال الحامض وغنشاركها معكم. شحال من نهار ما صورتش، فما غاديش نلقى ما نصور لكم، فمن الاحسن نحط لكم هكا نصور لكم شي لقطات وصافي. المهم ما عنديش trépied البنات، فغنبقى نصور لكم غير لقطات. عندي هنايا 3 ديال البيضات، غندير قبصه ديال الملحة، ها نتوما قبيصه ديال الملحة، غندير كاس مع عمرش ديال السكر سنيده، كاس مع عمرش البنات عبرت بهاد الكيسان، غندير 2 vanille، وغندير 2 خمارات. عندي هنايا الخميره ديال هكا ديال العبار هي اللي عندي، وعندي هنايا حامضه معصوره وحكيت عليها القشرة ديال هاد البنات، القشرة ديال الحامضه، حكيتها قبل ما نعصرها، هي غير القشرة الصفراء ماشي القشرة البيضاء، وعصرت عليها حامضه كاملة وزدت عليها نص كاس ديال الماء. هانتوما البنات انا نضرب السنيده وغنزيد ال vanille، زدت البنات 2 sachets ديال ال vanille، غنخلط مزيان ونتلاقى معاكم. ها نتوما ضربتهم شوية حتى حسيت تقريبا ديك السنيده دابت. صراحة هاد السنيده رقيقه دغيا هي كتخدم، يعني déjà خدمت بها البارح عجبتني. هادي غنزيد اختي، نص كاس ديال الزيت. بالنسبة للعبار اللي عبرت هنايا راني قلت لكم عبرت بهاد الكيسان شوية كبار، فدرت غير نص كاس ديال الزيت. غنعاود نخلط وغنبدا نزيد الخل شوية بشوية، ماشي الخل، غنبقى نزيد الحامض شوية بشوية. المهم نخلو على التصوير يا ربي ما نكونش كنحرك يدي بزاف، باش كيف ما جبتش معايا ال trépied. غنبدا نزيد داك الحامض البنات مع ديك القشرة ديال الحامض، فيا مي داك كثرت من الماعن باش نبقى نغسل، فقشرت حتى القشرة في نفس الاناء. نبقى نزيد شوية بشوية وانا كنخلط، حيتاش الخل ماشي الخل الحامض ما عرفت ماني مع الخل. كتزيدوه راه كيتقل لينا الخليط، يعني ما تزيدوش دقه واحده، بقاو تزيدوا شوية بشوية وانتم كتحركوا. انا راه خدامه بايد وكنصور بايد، فغير قبلوا عليا وصافي. فهاد الكيكه ديال الحامض اللي عزيز عليه الحامض يديرها كتجي خطيرة. يا ربي غنحاول ندير لكم المونتاج اليوم، باقي اليوم كنصور معكم اليوم الاربعاء باش نحطو لكم في العشية ان شاء الله. دابا غنبدا نزيد الطحين شوية بشوية، الطحين اللي يكون مغربل من قبل. زدت هنايا قياس ديال الكاس ديال الطحين الاولاني غنخدمو، عاد غنزيد الكاس الثاني. هادي تقريبا كتاخذ ليا 3 الكيسان نيشان عامرين ديال الطحين. الكاس الثاني انا راه واخده العبار ديالي، يعني عارفه. ها نتوما البنات الكاس الثالث ما عمرتوش بزاف، حيتاش خاصكم تردوا البال مع هذه شنو سميتها الكيكه ديال الحامض كتجي ثقيلة، فهمتوا؟ غندير معلقه معمره مزيان، وهذه ما غاديش نعمرها مزيان، يعني قياس ديال 16 غرام ديال الخميره. ها نتوما البنات درتها في هذا المول القديم البنات، عرفتي طلعت فيه الكيكه البارح خطيرة، عجبتني في المنظر. فهو فاش درتها البنات، المهم راه روينت كامل راكم عارفين خصوصا دايرة نضاضر، شي كتشوفوا شي ما كتشوفوش، دخلت ليا كامل البنينه. صافي هزيت هنا شوية ديال اللوز حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. زيت اللوز effilé البنات ودرت ليه شوية ديال الطحين وسستو. ملي كتبغيت نوريكم ساعة راه اختي فوق هنا نقي، راه حدي كنمسحها نتوما هاد الدليل. صافي غنديرو من الفوق. وبالنسبة للسيدة اللي قالت لي فيك الهضرة بزاف، واش بغيتيني ندوز لك اختي الفيديو بلا هضره؟ ما عرفتش انا كي درتي ليا، بغيتيني ندوز لك الفيديو بلا هضره تبقاي تشوفي فيه. واختي المرة الجاية ندير لك الفيديو خاص ديالك ما تكونش فيه الهضرة وتبقاي تفرجي اختي هكاك وشوفي شكون اللي شرح لك، مع احتراماتي للجميع. المهم انا جاوبت غير ديك السيدة اللي قالت لي فيك الهضرة بزاف، ولا ما يمكنش الفيديو ندوزو بلا هضره، ما يمكنش. واش غنبقى نقول لكم ها وتفرجوا نتوما، شوفوا نتوما اش كنت كندير، واش كنت كنطوي الحوايج، واش كنت خدامه مع ولدي هكا كندير ليه التمارين، شنو زدت في الدار. فما فهمتش والله العظيم ما فهمت هذيك السيدة. المهم راه عندي فيديو فيه مونتاج وكلشي، ولكن ما غاديش نحطو لكم، كاين في privé يعني في يوتيوب. غنسبق هذا هو الاول غالبا، غنسبق هذا ولا غدا غنحط لكم هذا، ما عرفتش. المهم غنشوف انا وكانتي الا قدرت ندير مونتاج اليوم غنحط لكم هذا، ما قدرتش ندير لكم مونتاج فاكيد غتكونوا تفرجتوا في الفيديو الثاني ديال التخمال ديال الدار. انت اختي رديت ديك الكيكه للفران. المهم غنصايب واحد الكيكه اخرى ديال الطبقات، راني حاطاها هنايا غير حتى تقرب هذيك الطيب وندير حتى هذه باش ما نخسرش ديك الكيكه. يعني البنات داكشي شاط البارح، داكشي شاط البارح من الكيكه نوريه لكم. واحد الكيكه طلعت خطيرة، شوف تبارك الله شحال منفوخه. هانتوما درت عليها اللوز وال pépites chocolat من الفوق وخلطتها بالقهوة، وهذه البسبوسه اللي كندير معكم دائما. ما هادشي داكشي اللي شاط باش تعرفوا راه صايبت 4، 2 من البسبوسه و2 من الكيكه الشوكولاط. هادشي اللي شاط فيهم الحمد لله، كاملين تكالو كاملين عجبوهم. المهم حطيت هنايا اختي نفطر والرحيم الله. الصباح فطرت غير بكويس ديال القهوة، دابا غنفطر اختي بشوية ديال الحلوة، كيس ديال اتاي وواحد التمرة. هانتوما دابا 12 يلا غنفطر انا، بحكم مازال ما غاديش نتغداو. يلا درت الطاجين ديال الحوت والله العظيم انا يلا شعلت عليه، غسلت المينات باش خلطت الحلوة وشعلت عليه، وقلت نفطر هو الاول حيتاش الغدا باين ما غاديش نتغدى حتى لمورا الظهر، بما خرج كلشي من المدرسة كلشي كيقرا، وبما نيت حتى حنا سالينا الشقة حيتاش بداو الشقة من السطح، فانا خليتهم انا ما فيا شقه اختي. صراحة عييت البارح جريت ديال بصح، تبارك الله ما شاء الله هكا جاو عندنا العائلة والصحابات وكلشي والجيران، فعييت، فقلت غنتكلف غير بالحلاوي ديال العيد. ملي وصلوا هنايا نعاونهم هنايا. اصلا هاد l'appartement غنسيقها انا بوحدي، بما هما بداو التسيقه من السطاح ومن l'appartement ديال الفوق. بما وصلوا لي انا نكون سيقت هاد l'appartement صافي، وغنخلي لهم عاوتاني الدروج ديال تحت والكراج. ما قدرتش والله ما قدرت. المهم بحكم كضرني واحد الرجل، الشكوى لله، فما ما بقيتش قاده على الدروج نبقى نطلع ونهبط، عييت. وخصوصا اني دابا عندي الفران في التحت في الكراج، طلعت البارح وهبطت 4 المرات، يعني غير ديال الحلوة، هادشي غير ديال الحلوة كنديرها وكنهبط، كنحسب ليها 20 30 دقيقة، كنهبط كنلقاها مازال، كنعاود نطلع كنعاود نخلط الاخرى باش نهبطها معايا، كنهبط كنلقى الاخرى طبت، كنطلعها ونهبط الاخرى. عرفتي والله العظيم الا البارح العذاب، حيت ما كانوش les moules يعني بزاف، بغينا نديرهم يكونوا بحال بحال، نفس القياس نفس داكشي. فداكشي علاش كان خاصني نتسنى. عندي غير moule واحد هكا دائر ديال البسبوسه، و moule واحد داك اللي عنده الحفرة اللي وريتكم دابا، باش نصايب فيه الشوكولات باش يجيو بحال بحال. ايوا هادشي اللي كاين البنات. طيب ما نكثرش عليكم في الهضرة، غنفطر ونعاود نتلاقاو باش نصايبو وحده اخرى، يعني هاد الطورطه ديال الطبقات. هادشي اللي كاين. دابا البنات غندوز ندير واحد الطورطه هكا ديال الطبقات تكون باردة ان شاء الله. غنحتاجو فيها 2 بيضات، 7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال الحليب، 7 المعالق ديال السكر، قبصه ديال الملحة، خمارة وحده اولا معلقه صغيرة ديال الخميره من وزن 8 غرام، وعندي هنايا واحد المعلقة هكا ديال قهوة سريعة الذوبان مع واحد الشغيمه ديال الماء سخونة هكا ذوبتها فيها البنات. صافي غنبدا على بركة الله. درت 2 بيضات، درت قبصه ديال الملحة، درت داك السنيده، غنخلط مزيان وغنزيد داك 7 المعالق ديال الحليب. المهم كلشي 7 7. وغنحتاجو حتى يا اما 2 ساشيات ديال الكاكاو يا اما 2 المعالق ديال الكاكاو مع 7 المعالق ديال الطحين يكونوا عامرين. فهاد الكيكه البنات كتجي هكا بالطبقات، يعني غنحتاجو فيها 3 طبقات اخرين. الحلاوة تقدروا ديروا قل، تقدروا ديروا غير 5 المعالق البنات، يعني على حسب الذوق ديالكم. المهم الفيديو راه كيشرح راسو براسو. راني زدت الزيت البنات، وزدت دابا ديك القهوة سريعة الذوبان، وزدت هنايا هكا الكاكاو حتى هو كما قلت لكم 2 المعالق اولا 2 ساشيات ديال الكاكاو. وغنبدا نزيد طحين 7 المعالق البنات، 7 المعالق عامرين ديال الطحين، وغنخلطهم. وغنهز واحد ال moule اللي كيكون كيتحل هكا، وغندهنو بشوية ديال الزبدة ونرش عليه شوية ديال الطحين اولا شوية ديال الزيت مع شوية ديال الطحين صافي، ونكب عليه الخليط ديالنا. بالنسبة لهاد الكيكه ما كتجيش منفوخه، داكشي علاش درنا فيها غير بيضة هكا خمارة وحده. تقدروا ديروا ايضا بيضة وحده الا ما كانش عندكم البيض موجود، تقدروا ديروا غير حبه وحده ديال البيض ماشي مشكل. غندخلها البنات الفران وغندوز ندير الطبقة الاولى، يعني من بعد ما خرجتها من الفران فغنخليها على جنب وعاد غندوز ندير الطبقة الاولى. بالنسبة لهاد الطبقة غيكون فيها نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق ديال المايزينا، 2 حتى 3 المعالق ديال السكر على حسب الحلاوة، وتقدروا ديروا حتى القشرة ديال الحامض تنسموا بها اولا la vanille. انا صراحة دائما كندير فيها قشرة الحامض، ولكن بحكم درت هكا الكيكه ديال الحامض فما بغيتش كلشي يجي فيه النكهة ديال الحامض، قلت صافي نخليها غير كما هي. صافي الكيكه ديالي من بعد ما خرجت غنتقبها هكا بالموس ولا هكا باي حاجة مهم، وغنسقيها هكا بشوية ديال القهوة سريعة الذوبان. ما درت فيها لا سكر لا والو باش ما تجينيش حلوة بزاف البنات، عندي تما غير الماء وقهوة سريعة الذوبان. صافي غنسقيها مزيان مزيان بحكم انني ما غاديش نحتاجها اليوم، غنحتاجها لغدا ان شاء الله. فداك الشيء علاش ضروري خاصني نسقيها، خفتها لا تنشف ليا وتحشمني اختي مع الضياف. راكم عارفين ديما كتصرعي الكيكات النهار غيجيو عندكم الضياف ضروري يا اختي ما كتخسر ليك. المهم الحمد لله ربي ما غاديش يحشمني ان شاء الله. بالنسبة للطبقة الثانية كما قلت لكم راني درتها فوق منها ودخلتها الثلاجة تشد في راسها حتى داز شي ساعة ونص هذيك. المهم تغدينا عاد رجعتها البنات واقيلا، حتى تغدينا واقيلا عاد رجعت باش نصايب هاد الطبقة الثالثة. بالنسبة للطبقة الثالثة البنات فيها 2 flan chocolat، فيها هكا واحد sachet ديال الكاكاو، وفيها 2 المعالق اولا 3 المعالق ما عامرينش بزاف، يا اما 2 المعالق عامرين مزيان يا اما 3 المعالق ما عامرينش مزيان. انا درت غير 2 المعالق مع السكر سنيده عاوتاني كيبقى على حسب الذوق ديالكم، يا اما 2 يا اما 3، غير ردوا البال مع السنيده باش ما تجيش حلوة بزاف عاوتاني. صافي غنخلط كلشي هكا، مازال ما درتوش فوق النار البنات، راه باقي خدامه غير فوق ال potager. تنحس بداك الكاكاو وداك ال flan ال chocolat يعني تخلط مزيان مع الحليب، عاد غنديرو فوق النار مهيله مع التحريك المستمر. المهم البنات، التورتة ديالي من بعد ما بردت مزيان خليتها ليلة كاملة البنات، يعني ما جبتها حتى للصباح ديال غد لي، يعني ديال الذكرى المولد النبوي جبتها، وغندير لها تزيين بسيط بسيط بزاف. غندير اختي غير هاد الصوص من الفوق، هاد الصوص ديال الشوكولا نديرها خطوط وصافي، وغنهني راسي، يعني ما غاديش نصدع راسي مع التزيين، اي داكشي بسيط وصافي. غندير خطوط كما كتشوفوا البنات صافي، وغنحطها هكا للضياف ديالي. صافي غندوز نوجد الطبيله هكا، تعاوننا انا وخالتي عليها. المهم كل واحد شنو تاه. المهم صراحة هاد النهار غنشارك معكم غير الفطور، كان بزاف ديال الحوايج درناهم وما قديتش نصورهم بحكم عندنا الضياف خاصنا نعطيهم وقتهم حتى هما، ما يمكنش لي نبقى هزه غير التليفون، يعني كنحشم بزاف بزاف باش نصور قدامهم. صافي المهم الطورطه ديال البنات اللي شاركت معكم هي هذه البنات، كتجي خطير وعجبت الضياف ديالي. الحمد لله الحمد لله ما حشمتني حتى شي وحده فيهم، وعجبهم كاملين وجاو رطيطبين وهما هادوك. صافي البنات كما شفتوا دوك الخطوط كيعطيوها واحد الزين اللي هو زوين. الطبيله ديالنا حطينا فيها هكا اللي قسم الله، المهم شوية ديال الحليوه غير شريناها، هاد المكسرات، هاد الكعك حتى هو، المهم داكشي اللي قسم الله حطيناها. نتوما هاد الحليوه حتى هي غير شرينا هاد البلاطو ديال الحلوة غير شرينا، والكيكه ديال الحامض حتى هي كتجي تبارك الله ما شاء الله منفوخه. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله جات منفوخه، خصوصا في داك ال moule. صراحة عجبني داك ال moule القديم، هما دابا اللي رجعوا اكثر كيخدموا بهم البنات. فدابا نمشي نقلب عليه عند شي وحده من خوالاتي تعطيه ليا، وما كيديروش الكيكات بزاف، غنمشي نهرف على شي وحده فيهم تعطيه ليا. وربي كبير، الا بغات نعطيها القديم ديالها يعطيه ليا، ما عنديش مشكلة تعطي لي انا هذاك القديم ديالهم هما دابا. ايوا صافي هنايا غندوز اختي نبخر الصالون، قرب يدخلوا هكا الضيوف ديالنا، غنبخر هكا الصالون. هاد البخور صراحة خطيرين البنات، الثمن ديالهم ما عرفتوش حيتاش انا براسي مازال ما شريتهمش، كنا شفناهم هكا عند العائلة وخداوهم هكا حتى هما خوالي، يعني كنا شفناهم عند خالتي وخداتهم خالتي الاخرى، وصراحة كيحمقاتي شوية شوية كتعطي ريحه زوينة في الدار وكتبقى شحال. دابا ناخذهم ان شاء الله ونقول لكم الثمن ونقول لكم منين خديتهم ان شاء الله، ان شاء الله الا بقينا في الحياة. المهم البنات كي قلت لكم نبخر هاد الصاله هي الاولى، وغنبخر ان شاء الله الدار هكا، ونحطهم حدا الدخلة ديال الباب باش اللي دخل يشمهم، يعني اللي دخل كيعطي ريحه زوينة. صافي البنات نتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينة، شكرا لكم على حسن المتابعة، نتلاقاكم في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والدعوات والتعاليق الحلوة ديالكم. بسلامه.